على سيارة تجي علي سويجت بس يغدر الطبيب ابنه راد يموت. سجاد هاي الخوة. راسي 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 لواء العدل راسي راسي راسي. حسين ابني ايش بيك بويا؟ ابوي طلع من الدراجة. بويا شو وداك على الدراجة؟ باع راسك شلون مشقوق. بويا خلاص سجاد خلينا وصلنا بالسيارة نروح ناخذك للطبيب. ركس واجد حقني اخويا حقني. خير يا ربي شنو هالصياح؟ شنو محمد؟ شنو صاير؟ خاف ماكو شيء محمد خويا. خويا سجاد حقني قوم خويا طلع لنا السيارة. حسين ابني طاح من الدراجة وشق راسي. قوم خويا راح يموت. قوم طلع السيارة خلنا للطبيب. حسين وليدي اقعد حسين وليدي. انا عبالي احترق سيارتي ما ادري احترق بيتنا. النوب جايب ابنك طاح من الدراجة مشقوق راسه وتقول لي تعال اخذه. انا ما اخذني، انا سيارتي تو غاسلها ودي اطلع بيها عندي طلعه، ما اخذني انا. شوف لك واحد غيري ياخذه. هيك الخوه صارت خويا.